Okay. 10. لا. تحدي غيكون مرة غير هكا. التاريخ. تحدي تسجل في التاريخ ديال هذاك كيني ديال الرياضه، التاريخ ديال غينيز غيتسجل فيه هذا التحدي. شي واحد بحال وما كرهناش شي واحد يبين لنا هذا التحدي هذا، شي واحد بحالو، واخا ماشي بحالو، يدير شي حاجة ناقصه عليه والدنيا هانيه، كيتسمى دار تحدي، خالف تحدي. يا طلع خير. طلع كيما قال، ها انت وات. يا طلع اخي عمر، الله يمرك. نعم. انا جاي. ها انتم شوية اكبر تحدي، كيف شكل التحدي؟ وايد. اخطر تحدي في العالم، اخطر تحدي في العالم، وكنتحدى اي واحد غينيس في الكون كامل يدخل لموسوعة غينيس يهز الرقم قد اللي هز عاد الام هادي. وانتم شوف، ام رياضية بمعنى الكلمه، كتمثل الميزان قوي. شوف الدراري الصغارين، اب ديالهم بطل. ناس ناس. الرقم قياسي. والله عييت. ورد جمع راسك. رقم قياسي سوف يدخل الى التاريخ من ابوابه الواسعه، سوف يدخل الى التاريخ من ابوابه الواسعه. هي غادا مرتاحة بحال ما هزا والو. يلا كتحدى وكتحدى وكيتحدى كذلك البطل ديالنا عثمان شي واحد، البطل نجلاء عثمان كتحدى شي وحده ولا شي واحد يدير ويدخل يدير بحال هاد، يدير هاد الحركة هادي ويهز الناس بحال هكا ويتمشى بهم لهاد المدة اللي دابا راه دوزت 6 دقائق و20 ثانية و26 ثانية. سجل لي تاريخ. باقا تزيد دابا حنا. سجل لي تاريخ، باقا تزيد، حتى دابا حنا ما لقيناش شي تحدي، شي واحد يدير هذا الرقم هذا ولا النص ديال هذا الرقم هذا. سجل يا تاريخ، سجل يا تاريخ. هات ها انتم، سجل يا تاريخ، ها انتم، سجل يا تاريخ. انا مي اللي بغيت نتحدى. كتقول اخاي عثمان. دابا حنا هادشي هذا درناه الاول، ولكن التحدي هذا البداية، ولكن التحدي هذا غنديرو اللي بغى شي واحد. التحدي الحقيقي عاد جاي في الطريق. غينيس، هاد غينيس قلب غينا شي واحد. موسوعة غينيس تبين لنا شي واحد في اوروبا، في الدول العربية، خارج الدول العربية، في العالم، في الكون كامل. يلا. ها هي البطلة ديالنا عاوتاني كتحداهم. تحياتي للجمهور ديالنا. ها هو البطل ديالنا محمد عاوتاني. لازم صار تامل في البحر. صح.